السلام عليكم، اهلا وسهلا بيكم في كروشيه ستارز. النهارده نتعلم مع بعض ازاي نعمل بوك مارك سهله جدا جدا. فكل احتاجه هو هنحتاج لاي نوع خيط متوفر عندك. انا هنا هشتغل بخيط سبرينج، وهنحتاج لمقص، وانا هنا هستخدم ابره كروشيه مقاس 3.5. وهنحتاج لإبرة التنظيف دي، ويفضل العين بتاعتها تكون واسعة عشان الخيط يعرف يعدي منها، علشان نخيط بيها الخيوط الزيادة. وعلى فكرة الوردة دي تقدري ان انتي تزيني بيها اي حاجة عندك، مش لازم تعمليها بوك مارك عادي، يعني ممكن تعمليها وردة عادية تزيني بيها اي حاجة عندك. فاول حاجة نبتدي هنعمل الدائرة السحرية. فبنعملها ازاي؟ هو ان احنا بنعمل الخيط كده بالشكل ده كده، وبعد كده بندخل الابرة من تحت هنا كده، وبنسحب الخيط، وبعد كده هنبتدي هنرتفع باربع سلاسل. 1 2 3 4 بالشكل ده كده. وبعد كده جوه الفراغ ده هنبتدي احنا نشتغل 3 غرز عميد بلفتين. فبنعمل ازاي؟ هو ان احنا بنلف الخيط على الابره مرتين، وبندخل جوه الفراغ ده وبنسحب الخيط. بيكون عندنا هنا 4 حلقات. بنلف الابره الخيط نطلع من اول لفتين، وبعد كده اللفتين اللي بعدهم، واخر لفتين بالشكل ده كده. وبعد كده هنكرر تاني مرتين. فهنلف الخيط على الابره مرتين، وهندخل جوه الفراغ ده وهنسحب الخيط، وهيكون عندنا هنا 4 حلقات. هنلف الابره الخيط ونطلع من اول لفتين، وبعد كده اللفتين اللي بعدهم، واخر لفتين. وبعد كده هنكرر كمان مره اخيره. فهنلف الخيط على الابره مرتين، هندخل جوه الفراغ ده، هنسحب الخيط، هيكون عندنا هنا 4 حلقات. هنلف الابره الخيط ونطلع من اول لفتين، وبعد كده اللفتين اللي بعدهم، واخر لفتين بالشكل ده كده. وبعد كده هنبتدي هنرتفع باربع سلاسل. 1 2 3 4، وهندخل جوه الفراغ ده وهنشتغل جواه غرزة منزلقة بالشكل ده كده. كده كونا اول بتلة بالشكل ده. وبعد كده نبتدي هنكرر، هنرتفع باربع سلاسل. 1 2 3 4، وهنشتغل جوه الفراغ ده 3 عواميد بلفتين. فبنلف الخيط على الابره مرتين، وبندخل جوه الفراغ ده وبنسحب الخيط. بيكون عندنا هنا 4 حلقات. بنلف الابره الخيط ونطلع من اول لفتين، وبعد كده اللفتين اللي بعدهم، واخر لفتين. هنكرر تاني مرتين كمان. فهنلف الخيط على الابره مرتين، هندخل جوه الفراغ ده، هنسحب الخيط. هيكون عندنا هنا 4 حلقات. هنلف الابره الخيط ونطلع من اول لفتين، وبعد كده اللفتين اللي بعدهم، واخر لفتين. هنكرر كمان مرة اخيرة. فهنلف الخيط على الابرة مرتين، هندخل جوه الفراغ ده، هنسحب الخيط. هيكون عندنا هنا 4 حلقات. هنلف الابرة الخيط ونطلع من اول لفتين، وبعد كده اللفتين اللي بعدهم، واخر لفتين. وبعد كده عشان ننهي الشغل بتاعنا بقى هنرتفع ب4 سلاسل. 1 2 3 4، وهندخل جوه الفراغ ده ونشتغل جواه غرزة منزلقة بالشكل ده كده. تمام. وبعد كده هنكرر، هنرتفع ب4 سلاسل. 1 2 3 4، هنشتغل جوه الفراغ ده 3 عواميد بلفتين. فهنلف الخيط على الابره مرتين، هندخل جوه الفراغ ده وهنسحب الخيط. هيكون عندنا هنا 4 حلقات. هنلف الابره نطلع من اول لفتين، وبعد كده اللفتين اللي بعدهم، واخر لفتين. هنكرر كمان مرتين. فهنلف الخيط على الابره مرتين، هندخل جوه الفراغ ده، هنسحب الخيط. هيكون عندنا هنا 4 حلقات. هنلف الابره نطلع من اول لفتين، وبعد كده اللفتين اللي بعدهم، واخر لفتين. هنكرر مره اخيره. هنلف الخيط على الابره مرتين، هندخل جوه الفراغ ده، هنسحب الخيط. هيكون عندنا هنا 4 حلقات. هنلف الابره نطلع من اول لفتين، بعد كده اللفتين اللي بعدهم، واخر لفتين. وبعد كده عشان ننهي الشغل بتاعنا هنبتدي هنرتفع ب4 سلاسل. 1 2 3 4، وندخل جوه الفراغ ده ونشتغل جواه غرزة منزلقة بالشكل ده كده. فهتبتدي تكرري مرة كمان أخيرة. فهترتفعي ب4 سلاسل، وهتشتغلي جوه الفراغ ده 3 عواميد بلفتين، وبعد كده ترتفعي ب4 سلاسل، تشتغلي غرزة منزلقة جوه الفراغ ده. فهشتغل كده مرة كمان وهرجع لكم.
ودلوقتي هنا اشتغلت البتلة الاخيرة، ودلوقتي تيجي نشد الخيط بتاع البداية اللي ورا ده عشان نضيق الفراغ اللي جوه ده شوية بالشكل ده كده. ودلوقتي هنبتدي احنا نشتغل في حوالين البتلات دي. فهنا زي ما انتم شايفين هنا عندنا الاربع سلاسل اللي موجودين هنا دولت، فهنا عندنا هنا 1 2 3 4 صح. فاحنا دلوقتي اول سلسله دي مش هنشتغل فيها، هنشتغل على طول من اول السلسله الثانيه. فهنا عندنا 1 2 3 4، فندخل في السلسله الثانيه. اول سلسله دي مش هنشتغل فيها، فندخل في السلسله الثانيه دي وهنشتغل غرزه منزلقه اهو. وبعد كده في السلسله اللي بعديها هنشتغل كمان غرزه منزلقه، وفي السلسله اللي بعديها. فيبقى احنا كده فوتنا اول سلسله ما اشتغلناش فيها حاجه، اشتغلنا في تاني وتالت، اشتغلنا في تاني تالت ورابع سلسله تمام. وبعد كده هنا قابلنا اول عمود من الثلاثه اللي كنا اشتغلناهم. ففي اول عمود ده هنبتدي هنشتغل جواه غرزه حشو. فندخل كده تحت حرف الفي ونسحب الخيط ونشتغل غرزه حشو، وفي نفس المكان اللي اشتغلنا فيه غرزه حشو ده هنشتغل كمان 5 عواميد، 5 عواميد عاديين بقى، اللي هو هنلف الخيط على الابره مره واحده بس، وفي نفس المكان ده هنشتغل جواه 5 عواميد. ف كده 1 في نفس الفراغ، 2 وفي نفس الفراغ، 3 وفي نفس الفراغ، 4 و5. وبعد كده هنا قابلني العمود التاني، ففي العمود التاني ده هشتغل جواه غرزة حشو بس. وبعد كده هنا قابلني العمود التالت والاخير، فجوه العمود التالت ده هشتغل جواه 5 غرز عواميد، 5 عواميد في نفس الفراغ يعني. ف كده 1 في نفس الفراغ، 2 وفي نفس الفراغ، 3 وفي نفس الفراغ، 4 و5 بالشكل ده كده. وبعد كده في نفس المكان اللي اشتغلت فيه ال5 عواميد اللي هو المكان ده، فهشتغل جواه غرزة حشو بالشكل ده كده تمام. وبعد كده هنا قابلني الاربع سلاسل اللي كنت بشتغلهم علشان انهي البتله بتاعتي. فهنا عندنا 1 2 3 4، فانا هشتغل في اول 3 سلاسل بس، والسلسله الاخيره دي مش هشتغل فيها. فهنا عندي هنا اول سلسله اهو هشتغل فيها غرزه منزلقه، وفي السلسله الثانيه برضو هدخل فيها كده واشتغل غرزه منزلقه، وفي السلسله الثالثه تمام. وبعد كده مش هشتغل في اخر سلسله خالص، هسيبها. هنا لقيت الاربع سلاسل اللي عندي هنا دولت، فهنا عندي 1 2 3 4، ففي اول سلسله مش هشتغل فيها، هشتغل على طول من اول تاني سلسله. فهنا عندنا 1 2 3 4، فهدخل جوه السلسله الثانيه دي وهشتغل جواها غرزه منزلقه، وفي السلسله اللي بعديها واللي بعديها. وبعد كده هنا لقيت اول عمود من الثلاثه، في اول عمود ده هشتغل جواه غرزة حشو، وفي نفس المكان ده هشتغل جواه 5 عواميد. فهلف الابره خيط وادخل جوه الفراغ ده واسحب الخيط واشتغل 5 عواميد. فكده ده اول عمود، في نفس المكان العمود التاني، في نفس المكان العمود الثالث والعمود الرابع والخامس بالشكل ده كده. وبعد كده هنا لقيت العمود التاني، ففي العمود التاني ده هشتغل جواه غرزة حشو بس. وبعد كده في اخر عمود خالص ده هشتغل جواه 5 عواميد في نفس الغرزة. فكده عندنا 1 في نفس الفراغ، 2 وفي نفس الفراغ، 3 و4 و5. وبعد كده في نفس المكان اللي انا اشتغلت فيه ال5 عواميد دولت هشتغل جواه كمان غرزة حشو بالشكل ده كده تمام. زي ما انتم شايفين احنا هنا بنكون الجزء ده كده تمام. فهنبتدي احنا نكرر. هنا لقينا الاربع سلاسل اللي كنا بنشتغلهم، هنا عندنا هنا 1 2 3 4، فهشتغل بس في اول 3 سلاسل غرزة منزلقة. ففي اول سلسلة دي هشتغل فيها غرزة منزلقة، وفي السلسلة الثانية هشتغل فيها غرزة منزلقة، وفي السلسلة الثالثة، والسلسلة الأخيرة دي مش هشتغل فيها حاجة. وبعد كده هنا لقيت الأربع سلاسل اللي كنا اشتغلناهم هنا دولت،
ففي اول سلسله مش هشتغل فيها حاجه، هشتغل على طول من اول السلسله الثانيه. فهنا عندنا 1 2 3 4، فهشتغل على طول من اول السلسله الثانيه. فهنا عندنا 1 2، فهدخل في السلسله الثانيه دي واشتغل غرزه منزلقه، وفي السلسله اللي بعديها برضو غرزه منزلقه، واللي بعديها. وهنا وصلت للعمود الاول من الثلاثه، ففي العمود الاول ده هشتغل جواه غرزه حشو، وفي نفس المكان ده هشتغل جواه 5 عواميد. فكده 1 في نفس المكان، 2 في نفس المكان، 3 و 4 وفي نفس المكان 5. وبعد كده لقيت العمود التاني، ففي العمود التاني ده هشتغل جواه غرزة حشو بس. وبعد كده هنا لقيت العمود التالت والاخير، ففي العمود التالت ده هشتغل جواه 5 عواميد في نفس المكان. فكده 1 في نفس الفراغ، 2 في نفس الفراغ، 3 و 4 و 5. وبعد كده في نفس المكان اللي اشتغلت فيه ال5 عواميد دولت هشتغل جواه غرزة حشو. سوري، في نفس المكان ده هشتغل جواه غرزة حشو بالشكل ده كده. تمام. فدي هنكرر في البتلة الأخيرة دي. هنا عندي ال4 سلاسل اللي كنا بنشتغلهم عشان ننهي البتلة. ففي أول سلسلة وتاني وتالت سلسلة هشتغل جواهم غرزة منزلقة، وفي آخر سلسلة مش هشتغل حاجة. وبعد كده لقيت ال4 سلاسل اللي هنا دولت، ففي أول سلسلة مش هشتغل فيها حاجة، هشتغل على طول من أول تاني سلسلة. ففي تاني وتالت ورابع سلسلة هشتغل غرزة منزلقة، وهنا قابلني أول عمود هشتغل فيه غرزة حشو. في نفس المكان ده هشتغل جواه 5 عواميد. وبعد كده في العمود التاني هشتغل غرزة حشو بس، وفي العمود التالت هشتغل جواه 5 عواميد وغرزة حشو في نفس المكان. وبعد كده هكرر هنا، فهفضل اكرر كده نفس الطريقة دي وفي البتلة دي وهرجع لكم. فدلوقتي هنا فاضل عندي بس ال4 سلاسل دولت. فزي ما قلنا بنشتغل في اول وتاني وتالت سلسلة. فهنا عندنا السلسلة الاولانية دي هشتغل جواها غرزة منزلقة، وفي السلسلة التانية برضو هشتغل فيها غرزة منزلقة، وفي السلسلة التالتة اهو اخر السلسلة دي مشتغلش فيها حاجة. وبعد كده خلصنا. فهنبتدي بقى ندخل جوه الفراغ ده الكبير ده ونشتغل جواه غرزة منزلقة بالشكل ده كده. وبعد كده الخيط اللي ورا ده هشده شوية علشان اضيق الفراغ اللي في النص اهو. وبعد كده هنبتدي بقى ان احنا نرتفع بسلاسل كتيرة. فانا هنا في البوك مارك دي اشتغلت 35 سلسلة. فانتي تشوفي اي عدد سلاسل انتي عايزاه يكون كويس ليكي. فانا هشتغل برضو 35 سلسلة. فهفضل ارتفع كده بالسلاسل. هنا عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 وهكذا. هفضل ارتفع كده بالسلاسل لحد ما اوصل للطول اللي انا عايزاه. فتمام كده اشتغلت 35 سلسلة. فنبتدي ان احنا نشتغل فيهم. فدلوقتي هنا اشتغلت 35 سلسلة. فبعد كده في الاخر خالص هزود عليهم في الاخر 3 سلاسل، 1 2 3. فانتي ايا كان بعدد السلاسل انتي اشتغلتيه في الاخر خالص هتزودي 3 سلاسل. وبعد كده هشتغل في السلسلة الرابعة. فكده عندنا هنا 1 2 3 4. فهنشتغل في السلسلة الرابعة دي 2 عمود في نفس السلسلة. هنا عندنا 1 2 3 4. فهدخل في السلسلة الرابعة دي وهنشتغل 2 عمود. فكده عندنا 1. وفي نفس السلسلة هنشتغل كمان العمود التاني. وبعد كده في السلسلة اللي بعديها هنشتغل برضو فيها 2 عمود في نفس السلسلة. كده 1. وفي نفس السلسلة 2. وبعد كده هنتيها في ال4 سلاسل اللي بعديهم هنتيها نعمل غرزة نص عمود. فنص عمود معناها زي هو ان احنا بنلف الابره خيط وندخل جوه السلسلة دي ونسحب الخيط، ويكون عندنا هنا 3 حلقات بنلف الابره خيط ونطلع من 3 حلقات كلهم. فكده 1 وفي اللي بعديها 2 واللي بعديها 3 و4 بالشكل ده كده. وبعد كده في ال4 سلاسل اللي بعديهم هنعمل غرزة حشو. ففي السلسلة دي هنعمل غرزة حشو. فكده 1 وفي السلسلة اللي بعديها 2 وفي اللي بعديها 3 وفي اللي بعديها 4.
تمام. وبعد كده دي هنكمل بقى لحد ما نوصل الوردة بتاعتنا. هنشتغل غرز منزلقة بس. فغرز منزلقة طبعا عامل ازاي؟ هو ان احنا بندخل في السلسلة اهو، وبنسحب الخيط ونسحب الخيط كده بالشكل ده. هي دي كده غرزة منزلقة. فنفضل نكمل كده لحد ما نوصل للوردة بتاعتنا كلها كده غرز منزلقة. فهفضل اكمل كده بنفس الطريقة دي غرز منزلقة كده لحد ما اوصل للوردة بتاعتي. ودلوقتي هنا فضلت اشتغل غرز منزلقة في كل السلاسل. الفضل عندي هنا اخر سلسلة ما ننساهاش، فهندخل فيها ونشتغل غرزة منزلقة. وبعد كده هندخل جوه الفراغ ده بقى ونشتغل جواه غرزة منزلقة بالشكل ده كده. وبعد كده هبتدي بقى نرتفع بيه سلسلة واحدة بس، وننهي الشغل بتاعنا بالشكل ده كده، ونرتفع بالخيط كده وننهي الشغل. طبعا خيط الورا ده هنداريه بقى بإبرة التنظيف، فهداريه وهرجع لكم. فدلوقتي ده بقى الشكل بتاع الورقة بتاعتنا بعد لما داريت الخيط او البوك مارك بتاعتنا. وبكده تكون خلصنا الفيديو بتاعنا. فلو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك الفيديو ده واشتركوا في قناتي وتفعلوا الجرس علشان يظهر لكم كل الفيديوهات اللي انا هعملها ان شاء الله. وما تنسوش برضه تابعوني على انستجرام وبنترست وتويتر، كل ده هتلاقوه في صندوق الوصف. واشوفكم على خير في الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.